الصحافه بس المغربيه تبص. شفت فيه؟ شفت فيه؟ انا بقول لك انقل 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 المهزله اللي احنا فيها دي. احنا في مهزله. ما مجلس اداره الاهلي بيتهان. ما ينفعش يتهان. مجلس الاداره لازم يحصرها. هدول بقى رئيس يجي عندي هنا ندخله هنا قلب. ما هو طيب انت اللي وجهتني لا انت اللي وجهتني بتاعك مش بتاعي ماشي انا ماشي امين الامن هو اتفضل اسال هو اتفضل مش كده العربيه رئيس البعثة بتخش وبتطلع معاد عربيه رئيس البعثة مش هتخش اتكلم بقى راجل الرئيس بتاعك حبيبي في اجتماعات وفي اقرارات وفي حاجات بتتكتب في اجتماعات محاضره ايه ده؟ ايه اللي بيحصل ده؟ ايه اللي بيحصل ده؟ هو ده مظبوط الكلام ده؟ شفنا المسؤول عن لجنه المنطقه القياده السابقه بالنسبه للرئيس المفروض ان انا بيخش كله جوه انا ماشي ورا الموتوسيكل بتاعك الموتوسيكل بتاعك بيدخلني لحد جوه هو اللي بيأمني هو اللي معاه خط السير مش انا اللي معايا خط السير ايه ده لا اتفضل ايه انا مش هخش بالعربيه عشان رئيس البعثه في العربيه بالظبط كده راجل ممكن تتكلم بس هو لا انا هتفضل